حبيت شارك بمعرض الكتاب فعالية رسم الكاريكاتير المباشر لحتى نعرف الناس عن فن الكاريكاتير، كيف إنه هو فن بسيط، رسمه سريع، بيوصل الفكرة بأبسط شكل لإله. وجينا حتى نشوف ردة فعل الناس عليها، كيف بيضحكوا بطريقة لطيفة. ويعطيكم ألف عافية على تغطية الفعالية.